نطلع نستكشف كمان هاي الكهوف والمغاور اللي بتتعبدوا فيها في هذا الموقع الاستراتيجي والمنحدر. وحش ابو عزام، ايوه وحش. بسم الله الرحمن الرحيم، يلا ابو عزام. هاي المغاور مقابل دير مار سابع. ايوه ابو عزام انا بحييك، ايوه استمر في العمل الجيد. مشاهدينا الأعزاء، بعدما تجولنا سوياً في دير مار سابا أو القديس سابا، هذا الدير القديم يعتبر من أقدم الأديرة في العالم، والذي يبعد حوالي 17 كيلومتر جنوب شرق القدس، والمطل على وادي قدرون، والذي يسمى أيضاً وادي جهنم، والمعروف لدينا باسم وادي النار، الذي يمتد بعد وادي الجوز في مدينة القدس بجانب المسجد الأقصى باتجاه البحر الميت. هذا الدير وهو عبارة عن مجمع يحتوي على العديد من الكنائس ومكان لمبيت الرهبان، وأيضا يوجد مكتبة تحتوي على كتب قديمة جدا، وأيضا يحتوي على عين ماء مقدسة، وأيضا يحتوي على النخلة. في هناك موجودة نخلة عمرها مئات السنين إن لم يكن آلاف السنين. اللي بده يجي على هذا الدير ممنوع يجيب معاه نساء وممنوع تفاح. النساء ممكن يجلسوا بالخارج هون، وهناك مكان للنساء مقابل الدير، أما التفاح أيضا ممنوع أكله، بدك تاكله برا الدير احتراما لهذا المكان ولهذا الدير. سوف ننطلق الآن أنا وأبو عزام للجبل المقابل لهذا الدير. وعلى ماذا يحتوي جبل أبو عزام؟ شو راح نشوف هناك؟ على الكهف الرئيسي الذي تعبد فيه القديس سابا لمدة 5 سنوات، وأيضا يحتوي على العديد من الكهوف، قد تصل إلى مئات من الكهوف التي كان يتنسك ويتعبد بها الرهبان منذ 1500 سنة حتى الآن. إذن الآن راح نورجيكم المكان اللي تعبدوا فيه العديد من الرهبان، وحنورجيكم أيضا الدير من الجبل المقابل له. خليكم معنا لحتى نثريكم أكثر بالمعلومات. خليكم معنا ويلا معنا على فلسطين يا رب. هذه الحلقة برعاية قصر الأبواب، الخليل، طريق بئر المحجر مقابل جمعية الإحسان. يلا امشوا معنا عفلسطين عفلسطين، ودرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. مجموعة من المغاور والكهوف في طريقنا. هاي هي الأماكن اللي كان يتعبد ويتمسك فيها الرهبان في باطن الجبال في منطقة مار سابا، في منطقة العبيدية بيت لحم. طبعا للتسهيل الآن هون مبني درج لحتى إن الواحد يقدر يصل هذه المغاور، لأنها هي عبارة عن جبال قاحلة وانحدارها قوي جدا. سبحان الله، الطيور خفاش أبو عزام ولا لا؟ سنونه بينه، سنونه شكله. هذا منظر حلو، بدكش تاخذ من هون سيلفي وياك. متابعينا الأحباب، بدنا نتجه للجبل المقابل لدير مار سابا حتى نستكشف هاي المغاور والكهوف واللي كان يتعبد فيها الرهبان. أبو عزام كيف جاي في هالأجواء هون؟ أجواء جميلة جدا. نعم. لولا السيل
المزعج اللي في اسفل الوادي. طبعا في شيء مزعج. شو يا ابو عزام هذا مزعج اللي انت مزعج؟ للاسف سيل وادي النار المعروف اللي هو مجاري القدس. مجال القدس واتجاه طبعا نعم الى البحر الميت. طبعا الان في هذا الموقع في عندنا اطلاله نعم. بنشاهدها مع بعض. يلا بنلف الكاميرا. الان امامنا مباشره هي المغاره الاولى التي كان يتعبد فيها القديس سابا، اللي عليها شرط الصليب. هذه هي عليها باب، وبنلف الكاميرا بالاتجاه المقابل حتى نرى اطلاله الدير الشامخه في سفح هذا الجبل. هذا البناء المميز صراحة. وهذا الباب هذا يؤدي إلى النبع المقدس لأسفل الدير. يسمح للنساء فقط بدخول هذا الباب والذهاب إلى النبع دون المرور في داخل الدير. نعم. كنائس. دعونا نستمر معكم في هذه الجولة. يلا نشد ابو عزام لانه الغروب بلش وبدنا نلحق نطلع الطياره. يلا. طبعا هي عباره عن منطقه صحراويه يا اخوان، وهي بعيده عن الناس لحتى انه الرهبان يتعبدوا فيها بدون ازعاج بدون اي شيء. كما ذكرنا هاي الاماكن وهذا المكان وهذا الدير ما في كهرباء وما بيستخدموا فيه التكنولوجيا الرهبان بتاتا، لا موبايلات ولا تليفونات ولا لابتوبات ولا اي شيء، لحتى ينعزلوا عن العالم ويكون اتصالهم فقط من خلال صلواتهم. متابعينا الأحباب، سوف نأخذكم الآن إلى داخل هذا الكهف واللي إجا عليه القديس سابا وجلس فيه 5 سنوات قبل أن ينتقل من هذا المكان إلى ذاك المكان اللي هي التل المقابلة واللي أصبحت دير كبير ومجمع للكنائس. إذا بتشوفوا معنا هاي الكهوف كلياتها كانوا يتعبدوا ويتمسكوا فيها الرهبان، وكان أساسها اللي هو هذا الكهف اللي راح ندخل فيه الآن ونتعرف على إيش في جواته. متابعينا الأحباب، راح ندخل معكم الآن بداخل أحد هذه المغاور واللي موجودة مقابل دير مار سابا اللي كانوا يتعبدوا فيها الرهبان من 1500 سنة سابقا. خليكم معنا ويلا معنا على فلسطين. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا أبو عزام. شايفين هاي الكهوف الموجودة، بيجوا الرهبان هون بقعدوا بولعوا شمع، بيتعبدوا بيصلوا بيتمسكوا بعيدا عن ضجة الحياة وعن الناس وعن التكنولوجيا وعن الضجيج في هاي الصحراء، صحراء برية القدس. أتوقع بير يا رياض. والله بدنا نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا والله أعلم. هذا بير مياه والله أعلم. لأنه فيش فيه درجة أولا، ممكن إنه كان الواحد يجلس هون خلص مأكله ومشربه عنده
ويظل لفترات طويلة، ما يحتاج يروح عند الناس وعند المدن وعند الحضر. اوكي ابو عزام، ابو عزام في هون مئات الكهوف زي هاي، شو رايك ناخذ جوله سريعه باكثر من مكان؟ نحاول قبل غروب الشمس. يلا، لانه احنا الان الساعه تقريبا 6:30 مساء. يلا شباب اطلعوا نستكشف مغاور جديده. يلا ابو عزام، يلا يا شباب لحتى نشوف. شايفين هذا الدير؟ شايفين احبابنا؟ بدنا نروح على مكان تاني في مغاور يتعبدوا فيها وتمسكوا فيها. نمشي مع بعض. طبعا هذه الطريق وائرة، شايفين منحدرات قوية جدا. راح نمشي مع بعض ونشوف. اها شايفين يا احباب؟ هاي المغاور مقابل دير مار سابا، والمكان اللي احنا موجودين فيه هو المكان الاصلي اللي كانوا يتعبدوا فيه ايام القديس سابا. شايفين كيف؟ هاي في هون كلها موجوده، هاي غرف. طيب اوكي راح امشي معكم حتى نشوف مغاور اكثر، نستكشف مع بعض مغاور اكثر. طبعا اغلب المغر هاي موجود فيها الان شمع، بيجوا بيصلوا هون، بيتعبدوا هون. تماما. الان قربنا نصل على قمة الجبل. شايفين يا متابعينا يا احبابنا؟ هاي هناك في بوابة لمغارة، اوكي، زي غرفة، يعني حتى عاملينها غرفة هاي المغارة. نشوف إذا نقدر نطلع على هذا الصاخر. نجرب أطلع. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. ابو عزام بده يتألق، بده يطلع ابو عزام. وحش ابو عزام، ايوه وحش. استمر في العمل الجيد. اصعد بلاقيك على راس الجبل. ايوه ابو عزام انا بحييك. ايوه استمر في العمل الجيد. يلا يا اخوان نستمر معكم بالاستكشاف. نحن على مظلة ذات إطلالة مباشرة على دير مار سابا، وفوق الكهف الأساسي الذي سكنه القديس سابا لمدة 5 سنوات قبل أن ينتقل إلى الجهة المقابلة مباشرة، وهي في هذا الاتجاه خلف القبة مباشرة هناك، حيث وجدت كنيسة نيكولاوس داخل كهف. وبعد أن كان هناك 70 راهبا وضاق بهم المكان في هذه المغاور، انتقلوا إلى الجهة المقابلة وبنوا هذا الدير ليتعبدوا هناك، ووسعوها وبنوا كنائس متعددة. اطلع فوق. ايوه تعالوا هنا اصوركم. يلا. طبعا الشباب مش قادرين يستنونا تحت، غير يطلعوا معنا فوق على القمه. الى اللقاء ابو عزام. سلام اوكي، مع السلامه ابو عزام. بكمل معكم الى اعلى قمه الجبل ان شاء الله رب العالمين. رجع لنا سالم مع التلفون. ابو عزام شو الوضع؟ بدنا التصوير يا ابو ويس. بدنا التصوير. تخافش. بدي اطلع فوق. يعني انت خايف على التصوير ولا علي خايف؟ ابو عزام خايف على الداتا، مش خايف علي. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا الله توكلنا على الله. نطلع نستكشف كمان هاي الكهوف والمغاور اللي بتعبدوا فيها في هذا الموقع الاستراتيجي والمنحدر. يا الله نصعد قمة الجبل يا اخوان نرجع. يلا شايفين كمان هذا مكان قاعد فيه. هاي المنطقة كلها كهوف كلها بس ندير بالنا عشان المنحدر. هاي في غرف فيها كثير بيناموا فيها، ومنها كنائس بيصلوا فيها. وهاي النخلة وهذا الجبل المنحدر هيك اللي نلحق نروح على الفضاء. غابت الشمس وهون فيش إنارة فيش كهرباء. يلا ربنا يسهل. بسم الله يا رب. طبعا الزين انسحاب تكتيكي الآن من الجبال. الرابعة وين؟ على الخير يا معلم. كفاها الله. اتجاه السيارة كفينا. شوف يا اخوان شوفوا هنا الدير فوق الصخرة مباشرة موجود. يا اخوان هذا المنظر ما احلاه. هذه الجبال الشاهقة في القرب من دير مرسابة. شوفوا الفتحة الموجودة. هذه الحلقة برعاية قصر الأبواب. الخليل طريق بئر المحجر مقابل جمعية الإحسان.